played against the team that since the new coach came, didn't lose again. They also won against GSK. It's a strong team that we played against today. But I think from the first minute until then, we took the game in our hand. We played very well. I think in the first half we should be 3-4 up. So, and yes, we have a team. I don't want to speak so much about individual players because we are a team. And when I start, of course, Hasef is a top player, Beryl also, but I also have to say Kida, Mezian, especially Rauf also played fantastic, Klalesh, and of course Raufi that scored the goal is a top professional guy, and I'm absolutely proud and happy to be the coach for this beautiful team and club. Like I said in the start, we had a difficult time, but you see what for great characters we have in our team, even without protection from our club for the players. So I'm very happy that we are here and we showed that we are a team and that we fight to win something this season, of course. Thank you. فريق جيد من حضور المدرب الجديد ما خسرش مباريات، كان يقدم في عروض ممتازه، لكن سيطرنا على المباراه من الدقيقه الاولى، اخذنا بزمام الامور كامل مجريات اللعب. ممكن كنا نديروا مباراه في الشوط الاول وكنا نقدروا نسجلوا اكثر من هدف، لكن ما حالفناش الحظ. الحمد لله تمكنا من تسجيل اهداف في الشوط الثاني. نشكر اللاعبين نتاعي خاصة وكذلك اللي ذكرته قدموا مردود جيد اليوم في المباراة وكذلك في سابق المباريات. كذلك نحب نشكر اللاعبين نتاعي كذلك مزيان قلالش وكذلك العوافي اللي قدموا مباراة جيدة وتمكنوا من تسجيل رؤوف وكذلك رؤوف والعوافي كما قلت لكم اللي قدموا مباراة جيدة وتمكنوا من تسجيل الهدف الأول في المباراة. أنا فخور مرة أخرى بتواجدي مع هذا المجموعة، فخور بكوني مدرب على رأس هذا الفريق، وتحدثت كثيرا مع اللاعبين نتاعي من خلال الأسبوع من أجل أنه نجسموا الفرص، وكان عمل شاق بالنسبة على الجانب الذهني مع اللاعبين، وشكرا. السلام عليكم كوتش فيليسيتاسيون. We will talk about until now we have a group top we will see. نبدأ بالسؤال الأخير وبخص الميركاتو. قال لك عندما يحين الميركاتو إن شاء الله نتحدث في هذا الموضوع. حاليا نفضل أن نركز مع اللاعبين الموجودين، وعندما يجي الميركاتو إن شاء الله نقدر نجاوبك على السؤال هذايا. فيما يخص السؤال الأول حاب يذكرك المدرب قال لك أنه لعبنا مرة أخرى تفكير للناس اللي فاتها التصريح بتاعه في الفترات السابقة، وأنه لعبنا 8 مباريات على أرضية صلبة، وتعرفوا كل فريق مهما يكون لما تلعب على أرضية صلبة يكون كرة قدم أخرى، ماهيش نفس كرة القدم اللي نلعبوها على الأرضية المعشرة. كذلك ما يفوتكمش وأنه لعبنا جل المباريات خارج قواعدنا. اليوم جينا معناها نلعب في مباريات على قواعدنا، وان شاء الله معناتها نحققوا النتائج المنتظره ان شاء الله. عندي فريق جديد، ذكر مره اخرى وانه الانسجام يطلب وقت، عندنا 12 لاعب تقريبا جديد في الفريق، وبوادر الانسجام بين اللاعبين تتوفر، وان شاء الله نوصلوا على هذا المنوال. كذلك حابب اقول انه اللاعبين اللي وقع استلامهم هم لاعبين اخترناهم اللي عندهم جانب ذهني متميز من حمودة شفتوه اليوم، كذلك في المباراة السابقة وفقوا ربي وعنده حضور ذهني ممتاز، وكذلك عنده الرغبة في الفوز. كذلك تشيكيتشي يعود في الفريق وان شاء الله باش يكون متواجد ان شاء الله في المباريات الجاية ان شاء الله.